الحاجز اللي بينه وبين الحكم واللاعب بتاع انت كابتن الفريق، اول ما الحكم صفر فاول انت خطيت، ايش جابك عند الحكم؟ يعني انت ما خطيت والحكم حط فاول صح، جاي بتصارخ فيه مشان ايش؟ اللي دحين اللاعب بيتكلم، نحن ما بنروح على كلامه، نحن بنروح باللي بنشوفه في الملعب. خطا اللاعب وسوى فاول جاء عند الحكم، جاي بيهدده، زي انت عارف نفسك ارتكبت خطا في الملعب، واحد. ثاني حاجه العمليه الثانيه، مالك الحقيه انت كابتن تسحب لاعب يا اخي. حتى لو صاحبك هذاك برا ما نعرفه، نحن نعرف الملعب. لاعب مصاب عند الحكم جايبه تقرا من ايده، يعني انت اسعافات توليه، انت ايش؟ كل الاحداث اللي شفناها في الملعب انا اعطيك اياها، ما اعرف الحكم من اللاعب غلطان. واحده. ثاني حاجه بعد انا بعطيك دليل انه الحكم شرد من اللاعب بدليل ايش؟ حاجز بينهم ما اعرفه صداقه. لو ما بينهم صداقه ممكن يطرده، لانه اللاعب كلوز فيوقها. هذا من طريقه كابتن، هذه طريقه استفزاز، وانا وانت يعني نعرف بعض برا. يا تعال انت مين يعني؟ ممكن قريب بهذه الطريقه، الحكم دقيقه وحقيقه من نظره التحليل هذا اللي بنشوفه في الملعب، الحكم شرد، اول مره اشوف حكم شرد من اللاعب. باقي يدخل، يعني انت اول حاجه اخطات فاول ورحت حكم مشيش. انا بغيت اعرف لما يخطا اللاعب ويصيب اللاعب الاخر، يعني الحكم اخطا يوم شرد الحين؟ الحكم شرد؟ يقول هو. لا انا ما قلت لك الحكم اخطا، لا يعني الحكم شرد من لا قلت لك الحكم بعقله قلنا باللاعب. إيه لا تقول شرد، كنا يعرفوا بعض، لا يعني راح منه. لا تقول شرد ولا قول ليش؟ انت قلت شرد. نحن لغتنا كذا، كل حد لغتي لا انت هو يبعث منك شرد. انت تقول اول مره اشوف حكم يشرد بعد. يشرد تعرف ايش؟ يعني بتاع نسميها كذا 1000 مليون حكم شفناه يتجنب اللاعبين.